يا فارس الحرف والدنيا مثل ما تشوف قامت تلعب بنا الدنيا على ودها، ما بين عزف الكمان وبين ضرب الدفوف، يوم الحروف تلبس ثوب مو قدها. لا تلتفت بالضعوف ولا كلام الضعوف، الكلمة اللي بقلبك بدها نوقف الحرف ما قف يستحق الوقوف، ما هو بجيت وعطيت وهاتها ودها. وليتمادى حنيني تستهل الحروف، وليستهلت حروفي ما اقدر اردها، واروح خفوقي براحة كف ذيك الهنوف من بعد ودع ضلوع بيحت سدها. ولو ضاع وصف القصيد ومن صفتها الوصوف، لا تلوم شاعر كلام ما قوى عدها. خذت فؤاد الشجاع اللي يشق الصفوف، يلطم خدود الخصوم وطاح من خدها. ألطف من الورد واعذب من خيال القنوف، ورها من الجمه اللي ما نضب عدها. تصد وارجع على وصل المحبة شغوف، وتسرع دقايق تصد وارجع على وصل المحبة شغوف، وتسرع دقايق مواصلها ولا عدها. واصبر بمر الظروف إن كان عيت تروف، لكن بري ضلوعي من قسى صدها. والضيق من حدتي لا من حدتها الظروف، وجحافل الشوق لا غابت مني ندها. وتشوف بأن المعاتب مثل حد السيوف، واشوف بأن الغياب حد من حدها. قال ابو الجوري فارس سلطان يقول: من بعد ما ساحت الابداع راحت عيوف، المبدع يقيمها والجاهل يهدها. بشهور والهاجس عيونها بحالة نكوف، لو تختطفها المواقف صعبة تشدها. لكن بعد سقت لي قاف تعبهم خلوف، يا ويش عذري عذرني كان ما لدها. تشكي هوا جادل عذبه عفيفة رصوف، ولاني بلا يمك لو ثيابك تقدها. قبلك غدابي هوا الترفة زعيمة خشوف، طوي حبال القصيد وترجع تمدها. لغابته تحطني في مظلمات الكهوف، توحش خفافيشها وتبلش عقدها. واللي حضر طيفها همش جميع، اللي حضر طيفها همش جميع الطيوف، له فجوة في خفوقي ما اقدر اسدها. مالي جدل برفعي مصفرات الكفوف، لا ردها الا عرقها يفضح اغددها. لله ولا غيرها احد بالخلايق رؤوف، يرأف بحال يصافق جزرها مدها. من قبل شكواي له وانا بصف الضعوف، واليوم اكلمك وانا يدي بيدها. الله اكبر.